عليكم. اليوم خواتاتي جيتكم ب vlog بزاف شباب. اليوم راني في الوئام، دخلت لهذا المحل، عجبوني الصراحة كاع الصوالح اللي عنده ب 50 mille. خمارات راه يبيع فيهم ب 50 mille، وعجبوني تاني هاد السيكان تاع الصيف الله يبارك تاع البحر. même هادو عجبوني تاني، بصح شوا هادو يديروا 230، شابين ما شاء الله. هادو تاع les jeunes filles اللي ربحوا الباك، الجميعه ساعدكم غايه. وهادو تاني يديروا غير ب 190 كاع les couleurs، وهادو 50 الف. كلش كاع اللي راهم في السلة هنايا ب 50 mille. خواتاتي هذا في هذا المحل راه في الوئام، صراحة يبيع صوالح غير شابين وكتلوني. تعرفوا الخمارات، خمارات من 50 الف حتى ل 300 400، بصح 300 400 اختي همي تاع قيمه. وهنايا تاني هاد الشناقل الله يبارك ما شاء الله راه يبيع فيهم bon prix تاني. وهادو هما تاع الخمارات اللي قلت لك عليهم تاع قيمه، يجوا مع الجلاليب مع الملايات تاع عراس، حاجة باينة شابين. وهادو السيكان تاني تاع خرجات كاع les couleurs خواتاتي. وبالنسبة للسيكان على حساب دراهمك من 190 والطلعي. هذا الحانوت تاني متواجد حداه، يبيع تاني bon prix، راه داير ال solde. على بالكم في la fin تاع اوت وكاع يديروا ال solde بزاف باش يدخلوا ملابس تاع الشتاء. على بها قلت لكم هذا المحل راه يبيع ال solde، les robes راه يبيع فيهم 290 250، même بدعية. تعرفوا كي دايرين ماشي هادو، دوك نوريهم لكم غير ب 100 الف. هذا راه يبيع فيهم 450. كاين وكاين خواتاتي، كاين شي صوالح دايرهم solde وكاين شي صوالح اللي مخلي ال prix غير هو. هنا بيجامات بالنسبة اللي راهي عندها مقبله على الزياده، الله يجيب لها السويعه ان شاء الله، راه تاني يبيع فيهم تاني bon prix. هنا قلت لكم راني en face للوئام كيما راكم تشوفوا. المحل هذا غني عن التعريف معروف. هادو تاني بدعية تاع قيمه. انا هادو بدعية اللي فيهم ال col وكاع ما نبغيهمش، نبغي دائما حاجة simple باش نلقى راحتي، فهمتوني الاخوات؟ قلت لكم بدعيات هذه 190، هذه 150، هذه la robe تاني 150، شابه تاني ما شاء الله. هادو تاني شابين، هادو البدعيات غير ب 100 mille. وعندها تاني هادو تاع قيمة في البوسهم تاني ما شاء الله روعه. هادو القفاطن جايين simple تاني شابين ما شاء الله. انا نبغي هذا style تاع الرقاد تاني روعه. وهادو هما les robes لكم عليهم، راه يبيع فيهم، تبيع فيهم غير ب 100 mille، راها دايرة solde كلشي ب 100 mille. راهم منا دوك تشوفوهم خواتاتي. هادو تاع العراس تاع القيمة تاني، هادو هما اللي قلت لكم كلشي ب 100 mille، راه داير solde الله يبارك. زعما اللي ما تبغيش تلبس، اللي ما تبغيش تقلش روحها، اما كلشي راه شباب ما شاء الله. هاد الفيغ عجبتني شابه. كاين شي صوالح نحقروهم بالعينين مسوي نلبسوهم يجوا شابين. هادو البداية تاني روعه. هاد ال sabot تاني شباب، ديريه مع ملايه يجيك شباب تاع تحمات تاع خرجات تاع العراس. كاين كاع les couleurs كيما راكي تشوفي. même هذيك ال grenat مع ال pochette ما شاء الله. راني باغية هكا style، راني باغية هكا ملايه مع حاجة هكا بال pochette نتاعها ونخليها غير للخرجه وغير الهمه، فهمتوني خواتاتي؟ وهنا يا خواتاتي تاني درت لكم vlog جولة في تاع المحل تاع الاواني. هادو راهم يبيع فيهم 25 mille للفريت البطاطا. هادو تاني شابين، زعما تشوفي هادي تلسي هادي والله عمري غير تصدامك ولا شتو قلتو خواتاتي؟ كلشي الله يبارك ما شاء الله، كلشي شباب. هادو المواعين ما شاء الله. وهذا الوقت تاع المواعين شوية راهم راخصين، دوك من يقرب رمضان وكاع دوك يطلعوا طلعه تاع بصح. هادو الديكورات شابين عجبوني، كيما سيدنا راه عن الابواب رمضان ما شاء الله، تحطيهم هكا فوق الطاولة ديري فيهم الشمع ولا ما شاء الله. هذه تاع السرابيت، هادو تاع السرابيت ديريهم هكا في السرابيت تعطيك نظره تاني شابه الله يبارك. مهراز، شكون يعقل على المهراز؟ يا درا عندكم نتوما مهراز في الدار؟ حنا عندنا كاع كحال زعما ماناش نخدمو به بزاف، تاع امها الله يرحمها عندنا في دارنا مهراز. دوك رانا نخدمو غير بال hachoir ولا رانا نخدمو بالروبويات ولا نخدمو تاع اللوح، نطحنو غير الثوم. حسرة على بكري مواتنا ملي كانوا يطحنوا les épices ويطحنوا المهراز كاع الصيف والناس الدق حسراه. هادو الشابين تاني صوالح تاع السني الله يبارك. Les services تاني الله يبارك ما شاء الله شابين. تاني هادو تاع التحليه، هادو تاني تاع الخبز، ولا ديري مثلا فاكهه، سله تاع فاكهه. هادو تاع التحلية تاني شابين 350. كاين هادي ال noir دير فيها la crème، هادي تاني ديري فيها la crème تاني شابه، يجو عندك كاش حد ولا ضياف ولا. هذا السني تاني شباب تاع غالي، ما داي كيما نقولوا ماشي كاع قريب 800 mille، بزاف والله لا بزاف. واش راكم تشوفوا خواتاتي؟ تاني هادو تاع لاتاي 200 mille، هادو تاني تاع لاتاي في نفس الوقت قادر يدير فيهم تاع القهوة، فيهم 12 فنجان. هذا ديكور ديريه مثلا فوق ال potager ولا في ال salle de bain ولا كاش بلاصة عندك، شابين الله يبارك ما شاء الله. même هادو تاع لاتاي. عطوني رايكم خواتاتي، واش رايكم في هذا الفيديو، واش رايكم في هاد المواعين، même السيكان اللي وريتهم لكم، خمارات. عطوني رايكم خواتاتي في التعليقات. هذا تاع حسل ولا الشاربات، هذا تاني غالي وزاجه رقيق، هذا يدير 20 mille للواحد، بس 25 mille. بصح ماشي ما عجبني الصراحة، والله ما عجبني زعما، غير كيما نقولوا غير زيادة. القروح تاع الماء تاع ال jus كيما راكم تشوفوا، هذا تاني تاع الزمزم الله يبارك 25 mille للواحد، من داك حديد يبيع فيهم 25 mille. كانت هذا هو الجولة تاعنا، الجزء الاول حاجة باينة. غادي نتلاقوا ان شاء الله في فلوغات باذن الله تعالى. نقول لكم ربي يحفظكم وربي يستركم. سلام.